السلام عليكم البنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير، ان شاء الله كامل تكونوا تمام يا رب العرش العظيم. vraiment توحشتكم بزاف. على بالي que ما رانيش ن partager كامل القصص ولا حتى يعني في انستا ولا في les réseaux، راني شوية بطيئه ولا غير juste يعني رحله هكا تاع كسل وخمل، هذا ما كان. mais je vous promets que je vais essayer le maximum possible اني نعاود نرجع بقوة ونولي نحط لكم زوج ثلاثة اربعة قصص في النهار ال maximum، pourquoi pas. شجعوني برك نتوما، كسروا لي راسي تاني في انستا، باذن الله تعالى ندير هاك. المهم صليوا على الحبيب المصطفى، ردوا لي السلام في التعليقات كيما مداري. اللي ما راش داير abonné في القناة فضلا، مش راكم تستناو يعني باش نوصلوا 20,000 متابع. وهيا بنا. يا ليا، عمري 17 عام، تبدا قصتي في الصيف تاع deuxième année lycée، وين يعني صراحة خلاص ما قعدوش بزاف انه نكملوا كامل يعني l'année خلاص ونخرجوا les vacances. وراكم عارفين كيفاش كنا قاعدين هكا شوية نوجدوا les examens وكامل. بعد شفت في صحاباتي، قلت لهم اوف خلاص كرهت انا الجو هذا تاع ال lycée، كرهت القرايه، خلاص حبيت نروح ندور هكا شوية ولا. قالوا لي يالله يا لالا خلاص هبلتينا انتيا، كل دقيقة تقولي خرجه خرجه. بصح سمعي لهنا، بالك تقولي لي في les vacances تاع 3 mois يعني تقولي لي بلي ما راحش نخرجوا ولا ما راحش نروحوا للبحر ولا. قلت لهم يو عليا انا، هذيك عليا انا، يو يوميا يوميا في البحر، يسموني بنت البحر خلاص، لانه vraiment عييت هذا العام. وراكو عارفين العام الجاي باك، راهي صعيبة شوية الحاله. شافوا فيا كامل قالوا لي صح. المهم on a tous ثما rangé nos affaires وكامل، شدينا les cartables تاعنا وجينا رايحين. صراحة ال groupe كان مخلط بين البنات وذاري وكامل، وكاين الاحترام المتبادل وكامل نقراو مع بعضياتنا. راكو عارفين الهم الاساسي تاعنا انه ننجحوا، الهم الاساسي تاعنا انه ننجحوا بمعدلات كملاح ونديو une excellente note وننتقلوا هكا و même si ننجحوا في الباك وكل واحد يروح يدير تخصص تاع احلامه. وانا هكا كنت صراحة من ناحية زين نقول اللهم لك الحمد والشكر، عندي البشرة تاعي ناصعه البياض، شعري اسود يعني même si بني غامق بزاف، ماشي اسود اسود بصح نقدر نقول عليه اسود لان نحب نقول هكا برك تفهموني. بعدا قلت لكم شعري اسود وعندي عيني خضوره، هادو ورثتهم عند ماما لانه هكا ماما ثاني عينيها خضوره، ماما عينيها خضوره. وانا من ناحية الطول فما رانيش طويلة بزاف، يعني في الحقيقة راني قصيرة نوعا ما، بصح معليش ن camoufler الحالة. قلت لكم خرجنا وكامل رحنا لواحد ال restaurant هكاك يعني fast food وبدينا ناكلو، commandينا des pizzas و commandينا des tacos وبدينا ناكلو هكا مع بعضياتنا قاعدين ضاحكين وكامل. عيطت لي ماما قالت لي وينك ليا؟ قلت لها ماما راني غير مع صحاباتي قاعدة ناكل هكا ومن بعد ان شاء الله كي نخرج نطلع للدار. قالت لي مليح، قالت لي اصلا انت عندك ايامات دوكا وتقولي لك كرهت كرهت، يا خرجي و défouler شوية باش هكا بعد توجدي مليح les examens تاعو. قلت لها OK باذن الله كيما كان الحال. بعد كي جينا خارجين هكا شافينا يونس، يونس هذا صديق، وين قالنا شوفوا واش رايكم نروحوا للستاد ونتفرجوا ماتش. وين هكا شفت فيه قلت له ماتش، على بالك بلي انا خاطيني ال football وهاد الصوالح. قال لي mais non تفرجوا برك تما، يعني en plus جابوا هذاك ال joueur تاع l'équipe nationale راه هنايا هاد الايامات واقيلا راح يلعبوا بعدا ماتش مع الحومه كامل. وين هنا تحمسنا وين قلنا يلا pourquoi pas، وفعلا رحنا. غير وصلنا تما صراحة انا استغربت لانه اول مرة نكون في stade، ال stade هذا كبير شوية وفيه ثاني فيه بزاف بزاف ولاد البنات. انا ظنيت يعني في الاول ما راحش يكونوا، بصح لقيت كل وحده كانت قاعدة هكا، سواء كانت مع ال compagnon تاعها ولا les parents تاعها، و la vérité تعجبني الحال. غير قعدت هكا يعني طلعنا لواحد زعما هكا شوية فوق، قعدنا normal وكامل جماعة، en plus جبنا les chips، يا ودي سكتو برك الحالة حاله. قريب صوتينا من الفرحة كي شفنا الفوتو هذاك، وانا قاعدة نقول لها صاحبتي شوفي شوفي، قالت لي راه راني نشوف واش السبب اللي كان عميا ولا واش. قلت لها يا ودي مانيش مأمنه، قالت لي انا فان، قالت لي اول مرة نشوف انسان مشهور هكا قدامي يعني ولا. قلت علاش هادو عباد normal كيما حنا. بدات تضحك وين قالت لي خي مهبوله يا اخي، قلت رانا في زوج مهبل normalement non. قالت لي صح عندك الحق هنا صح vraiment. المهم قعدنا هكا كنشوفو، وانا صراحة بحكم ما كنت نفهم والو في ال foot شديت التليفون تاعي وطلقت هكا شعري وبديت ن filmer. يعني السناب اللي كنت انا ن utiliser ما كانوش فيه بزاف عباد ولا la famille برك، خواتاتي وخياتي وكامل وصحاباتي واللي نقرا معاهم، هذا ما كان. هما ي filmer ويبعثوا لي وانا كيف كيف، المهم برك نطلعوا score. راكو عارفين امور تاع الثانوية ماشي عفسه تاع كبار. ولكن في نفس الوقت ضربني هكا صاحبتي قالت لي سمعي بالعقل بالعقل، وانا هنا قلت لها واش بيك واش. واش كاين؟ قالت لي قلت لك بالعقل. قلت لها واش بالعقل انت ثاني، خليني دوكا. قالت لي يما لو كان غير تفتحي شوية البصيرة تاعي وتشوفي الحالة كيف راهي. ولكن انا ما درت لهاش كامل حساب. قلت لها واش كاين واش كاين، انت دوكا ديما تصمطي لي الحالة. ولكن خلاتني قعدت هكا، قعدت وانا قاعدة نفلامي ونزيد عليها وقاعدة ندير في positions. ما نشوف هكا يعني فجاة دورت هكا راسي، ما نلقى الا واحد الطفل قاعد يشوف فيا. انا استغربت، قلت شكون هذا دوكا يا ربي، وراش يشوف فيا هكا؟ والصراحة ما نكذبش عليكم، هو من ناحية الجمال بسم الله ما شاء الله، عينيه زروقه هوايا، وجايك شغل ماشي زعما اسمر ولا ابيض، جاي متوسط شغل قمحيه هكا، وشعره كيفاش كان لابس. شاف فيا بواحد النظرة وبعد هبط هكا عينيه، وانا كشت في صاحبتي وبدات تضحك. قالت لي من الصباح نقول لك شوفي شوفي انت والو. قلت واش؟ قالت لي من الصباح راهي يشوف فيك السيد. قالت لي من الصباح. قالت لي السير عجبتيه. قلت اسكتي اسكتي عليا المصيبة اسكتي. قالت لي واش نسكت، علاش راني نكذب، الواقع واقع، عجبتيه. قلت لها قالت لي والله. المهم بعدها قعدنا نشوفو كامل، ولكن عيط لي بابا قال لي اسمعي، قال لي ما تطوليش، قال لي زيدي يا ربي ربع ساعة ولا روحي. قلت له OK. وانا ثمثم يعني رفد دوزاني نروح، parce que بابا ما نحبش نقول له، ما نحبش يعني هكاك شغل نزيد فيها ولا نكون en retard، ولا ما نحبش اني يكونوا مشاكل surtout مع بابا، لا لا ابدا. المهم رفدت صاكي هكا وهبطت مع الطفلة يعني صاحبتي وكامل، غير هي اللي جت معايا هذيك اللي قالت لي يعني الطفل قالت راه يشوف فيك. هبطنا هكا بالعقل، قعدت نشوف فيها. قلت لها زعما واش؟ قالت لي انت زعما واش؟ خمي لها تشوف مليح. قلت لها واش نخمم لها؟ normalement تفهميني، normalement اللي عندك الدكتورة في هاد الصوالح. وانا نبدا تشوف فيا، قالت لي يا السيد معجب بك من الاخر. قلت لها بصح لو كان جا معجب بيا normalement يجي ولا non؟ قالت لي يا بنتي ما راحش يجي، بينا بلي ما راحش يجي، شوفي شحال من واحد راه هنا وكامل. قالت لي mais نقول لك اذا تلاقى بك une deuxième fois c'est sûr certain انه راح يجي يحكي معاك وراح يقول لك بلي راكي عجبتيه للطرف. قلت لها والله؟ قالت لي للطرف. قلت لها والله؟ قالت لي للطرف. قلت لها قعدي بطرف طرف تاعك وخليني tranquille. قالت لي وبعد تشوفي. قلت لها بربي. بدات لي ما تمر وكامل عادي جدا، موصول les examens وكامل، رحت وجوزت وكملنا يعني les examens والحمد والشكر لله خدمت مليح. وبعدها قلت انا قلت خلاص لازم انه نجوز فيها vacances noires. لكن العفسة اللي كاينه في دارنا ما كاش هذيك تاع نروحوا لكش دار ولا، لانه بابا ما يحبش وماما شغل مع العائلة تاعها ماهيش شوية هذيك، ماهيش متفاهمه معاهم 100%، وما تحبش انه نروحوا ونقعدوا عندنا vacances، نقدروا نروحوا يا ربي نقعدوا زوج سوايع maximum نعاودوا نولوا. قلت لها ماما اوف والله غير ماشي هكا كامل، normalement نخرجوا. قالت لي واش تخرجي؟ قلت روحي مع صحاباتك. قلت على بالي بصح normalement نطلعوا للشرق نروحوا ندوروا. قالت لي لا لا، قالت لي غير هذيك اللي ما تصراش. قالت لي على بالك بالحالة كيفاش وكامل، و même si بابك ما يبغيش. قلت لها OK دوك واش نقول. لما بابا قال لي ما تقلقيش، قال لي شدي، قال لي روحي شري لبسه ولا اي عفسه هكا، قال لي surtout دوك على بالك بالعام الجاي باك، قال لي وجدي روحك. وكما كان الحال يعني بديت انا وصحاباتي نوجدو كامل باش نهبطوا للبحر. و vraiment كي وصلت هذيك الرحلة ما عندي واش نحكي لكم، vraiment استمتعت. ولينا يوميا نهبطوا خلاص، يوميا نروحوا للبحر. و surtout صاحبتي اللي كانت عندي صاحبتي يعني اكبر مني بعام، كان عندها ال permis هي، ما تدينا في الطوموبيل تاع ماماها. والمشكل كنا نروحوا يعني بنات وذراري خلاص، الطوموبيل قريب تترتق اللعن بزاف، نروحوا كامل وركبين نروحوا نبداو غير نصوتي ونغني ونديروا الموسيقى، نوصلوا للبحر كيما المهابل ونبداو غير نتشبلقوا ثما تشبلق. الحالة خطيرة vraiment خطيرة. حتى مرة من المرات وين كنا قاعدين تما دايرين جو كامل، يعني فرشنا هكا باش نحطوا الماكلة وباش نبداو ناكلوا، و même temps كنا نلعبوا، و vraiment ما نحس وما نشوف يعني صراحة الا واحد يشبه لهذاك الطفل اللي كان يشوف فيا قبل، جاي يمشي هكا من بعيد. ويا البنات هذا المرشتو مليح، يهبل يهبل يقتل يقتل بالزين، الطويل ومعضل، parce que هاد المرة بلا تريكو شتو معضل وشعره كيف داير له هكاك. والمشكل كان من البعيد كان يشوف فيه وانا قاعدة نشوف فيه، هو يشوف فيه وانا قاعدة نشوف فيه، وخلاص جاك قربو كامل وانا قاعدة غير نشوف هو كيف كيف. و la vérité تشوكيت نوعا ما، لانه الله يبارك عليه vraiment الله يبارك. حتى يونس قال لي واش بك انت، واش بك؟ قال لي راكي غيصه، راكي تشوفي في الفضاء. وانا نشت فيه قلت له اسكت انت يا اسكت، واش الفضاء هذا ثاني، واش راك تحكي؟ قلت له والو، قلت راني قاعدة normal يعني قاعدة نشوف normal. قال لي امنتك. قال لي المهم روحي تلعبي وخلاص. المهم قعدت انا هكاك نلعب كامل معاهم حتى وصل الوقت وين لازم نروحوا، وفعلا كما كان الحال جينا هكا باش نروحوا، ولكن انا كنت قاعدة الاخرى كامل وحتى نشوفه هو ثاني عاود جاي. كي جيت انا هكا باش نروح هضر معايا قال لي salut، قلت له salut، قال لي ça va، قلت له ça va لاباس الحمد والشكر لله. اذا ما غلطتش في اسمك، normalement اسمك ليا. قلت له oui، واسمني ليا. قال لي la dernière fois يعني كي شفتك كنت حاب نهضر معاك، بصح ما لقيتش فرصة وما لقيتش opportunité هكا. قال لي mais دوكا si نقدروا. وين هنا شفت في صحاباتي اللي كانوا كامل رايحين، قلت له est-ce que c'est impossible puisque راهم رايحين كامل؟ قال لي OK، ماشي مشكل. قال لي نقدر ندي contact تاعك ولا؟ ولكن انا شفت فيه بواحد الطريقة ماشي مليحه، لانه تذكرت واحد السيناريو هكاك شائع في المجتمع تاعنا، يدي contact وتمسخير وكامل. ولكن la façon بمن جابها كانت عفسه شغل ماشي مألوفة بزاف، لانه صوته والهيبة تاعو كامل عفسه هكا spécial. ولكن هكا كنشت فيها بواحد النظرة تاع واش قصدك. وانا انا هو شاف فيا، قال لي non non، قال لي ما تخمش بهذيك الطريقه، قال لي pardon، قال لي ولا غير والو، قال لي ما تخمش بهذيك الطريقه. و finalement قلت له OK، قلت له انستغرام اذا ممكن. قال لي OK، ماشي مشكل. مديت له انستا هذاك ورحت انا، و la vérité راسي كان بعيد، بصح صاحبتي فقت لي، قالت لي مديتي له؟ قالت لي غير بالعقل. قلت له ايه. قلت لها ما على باليش بصح واش راه مسحق. قالت لي وين على بالك، تقدر تكون عفسه شبه بيناتكم. قلت لها ايه، بصح ما العشية نقولها لماما. قالت لي باينه، قولي لها. المهم جينا كما العشيه، انا خبرت ماما، ماما بدات تضحك، قالت لي شكون هذا ثاني؟ قالت لي قلت لها والله ما على بالي. المهم مع العشية هو كتب لي وكامل وبدينا نكسرو، شاك ça va، لاباس، امور طيبة منا ومنا. بصح ما كانتش عفسه هكا، je sais pas كيفاش نفهم لكم، ما كانش هكا هضره تاع علاش زعما دوموندات ال contact ولا، ولينا نقصرو غير عادي ومرة على مرة و normal. الهضرة معاه كانت شابه الصراحه، وكانت عفسه كل ما نكتب له يريبونديني ثمثم، و même si ال compte تاعو جاي نظيف، ال compte تاعو نظيف نظيف بواحد la façon ماشي normal. ولكن ما هضرناش في عفسه تاع حب ولا. الطفلة الوحيدة اللي ماجوتيها، يعني انا نقدر نقول لكم deuxième، puisque ماماه ماجوتي ماماه، وهو ما عندوش اخته يعني ولا هكا، عنده غير جوج خاوتو كيما قال لي، وهذا ما كان يعني ماشي ماجوتي كامل البنات. ودائما story تاعو على الامور هذيك شغل العميقة ولا تاع nature ولا حوايج تاع الضحك برك، هذا ما كان. عليكم انا ça m'a pas gênée de parler avec une personne تكون هكا، تكون شغل انسان اللي يكون عارف واش راه حاب، ولا يكون مش شغل الهوا اللي جاي يدي، فهمتوني كيفاش. المهم قعدنا هكاك amis في انستغرام وكامل، بدات لي ما تمر ونقول لكم بدات الاشهر تمر، même si كملت العطله، عاودنا ولينا نقراو وبدينا نحضروا للباك، وبدات الايامات يجوزوا، يعني عادي الهضرة شابه بزاف. وللعلم باش نقول لكم هو ماشي قدي، يعني كبير عليا بعام، mais راح يجوز باك، لانه عنده واحد العام هكاك ما قراش، لانه كانت يما مسحقاتو، كانت مريضه، وين كان واقف معاها، فهمتوني كيفاش. عاد خلاص يعني كنا نهضروا هكا يوميا تقريبا. ما يقراش في ال lycée تاعي exact، يقرا في lycée واحد اخر قدام ال lycée تاعي، يعني c'est un technicum هو. المهم مع بعض كنا نحكيو، كان في امور تاع القراية وكامل، لانه نفس التخصص، وين كنا نظلوا نحلو هكا des sujets وكامل، يبعث لي في des sujets انا ثاني. المهم يامات اللي تمر، حنا حتى كملنا pardon ال bac، كملنا وردونا les résultats ونجحنا ودخلنا la fac. ومن حسن الحظ تاعي الجميل انه طحنا كيف كيف، وين هنا تبدا القصة الحقيقيه. صراحة انا ما قدرتش même حتى نتقبل انه حيكون صديق برك ليا، لانه خلاص كي وصلنا لتما شفت البنات كيفاش كانوا يشوفوا فيه، même si صحاباتي تاع قبل اللي كنت نخرج معاهم وكامل، حسيت بلي بداو يشوفوا فيه بواحد la façon هكاك اللي شوية شوية برك شغل حبات انه يتقربوا منه، لانه الله يبارك كان خباش. imaginez-vous دا الباك تاعو اكثر مني، وانا خلاص وليت نقول بيني وبين روحي اواه. وللعلم هو اسمه سيف. قلت اواه، هذا سيف هذا تاعي انا، normalement ما كاش وحده à part انا اللي راح تديه. وانا كنت نتقلق كي نشوفو يعني قاعد يهضر مع كاش طفله، و des fois ندير له سكارة ما ريبونديلوش كامل، حتى يجي راضيني يقول لي واش بيك، علاش ما راكيش حابة تهضري معايا؟ حتى مرة من المرات وين هنا تقلقت تاع الصح، وقلت لها صاحبتي هذيك صاحبتي l'intime، قلت لها علاش راهي يدير هكا، علاش راه يهضر مع البنات؟ قالت لي ماشي هو اللي راه يهضر مع البنات، البنات راهم يهضروا معاه، وعلى بالك بلي كاين فرق في هذه، وما يقدرش شغل يخليهم en vue ولا ما يريبوندي لهمش. ولكن ثاني لو كان تحسموا شوية القرار ما بيناتكم. من هذاك النهار شغل كي قالت هذيك الهضرة en plus شغل نوعا ما زعفت، وخاطري خلاص تلغوا بواحد الطريقة ماشي normale، وين قلت ما زيدش كامل ريبوندي له، ولا هو ولا يبعث لي يعني كل يوم كل يوم في la fac يقول لي واش بيك واش بيك واش بيك. حتى واحد المرة كشتني من يدي، قال لي دوكا واش بيك ولا non. اول مرة يتجرأ يشدني هكا من يدي، وانا تقلقت، وين قلت له اسمع تهضرش معايا بهذه الطريقه. قال لي نهضر معاك بطريقة اللي حبيت في الوقت اللي تكون فيها احترام، وانا نحترمك بزاف، بصح العفسة كي ديريها ماشي شابه ثاني ليا، ماشي شابه كامل. قلت له ايه، قلت له روح عندك البنات اللي تهضر معاهم وظل تحكي معاهم وظل قاعد معاهم. قال لي بنات؟ قال لي يا بنتي واش من بلاد؟ قال لي على بالك بلي غير انت اللي في راسي. بعد قلت له واضح. قال لي si واضح. قال لي هذا الشيء باين اصلا من الاول ومن نهار اللي demandيت منك ال contact، normalement تكوني فهمتي الامر، non؟ قال لي وهذا الشيء كامل انا ما يعني ليش وراكي عارفه. قلت له non، ما رانيش عارفه. المهم من هذاك النهار الصراحة تفاهمنا وولينا مع بعضياتنا. مع الايامات اللي تمر والايامات اللي تمشي، صراحة كيما اي زوج عباد كي يكونوا متفاهمين مليح، خلاص بخطوبة جميلة جدا والحمد والشكر لله. كانت هذه ال chronique تاعنا اليوم، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. chronique خفيفة ظريفة لانه عندي انشغالات بزاف، قلت والله ما نخليهم اليوم هكا برك، لازم ندير لهم chronique. شجعوني والتكبيس بزاف، يعني ديروا لي لايكات لايكات، ما باش راح نخلي ال comments مفتوحين لانه كاين عباد oh là là في قلوبهم مرض، وانا حاليا مانيش حابة نشوف ولا تعليق بكل صدق. يعني التعليقات الايجابية راني نشوفها ما شاء الله، même si كاين عباد الله غالب يعني من الداخل كاين مشكل. المهم اشتركوا في القناة ما تنساوش، نحبكم بزاف، وروحوا لي الانستغرام. مواح.